أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. سبحان الله سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. سبحان الله. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله خالقنا العظيم. سبحان الله.